ما بخافش على فكرة. ما تخاف. ما بخافش. اها. ها؟ نعم؟ ليت الدندرمن عيد؟ ليت الدندرمن شنو اللي شنو هاي؟ دا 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 يعني سيدات يعني سادي سادتي ايه قول سيدات انا شنو؟ لا انا امريكي. انت امريكي؟ ايه امريكي. ها امريكي اللي تكلمتي؟ ايه دا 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 دا. انه الحكم الدولي ابو بسم الله الرحمن الرحيم. حادث حادث حادث.